صباح الخير البنات، مرحبا بكم معايا في قناة سهام للطبخ. كيف ما كتشوفوا راه 5 الصباح هادي، حنا فقنا بكري شويه باش غنمشيو الوجهه ديالنا كي غادا الأزود، بالضبط الأزود. نشوفوا شويه المناظر الطبيعيه في المغرب ديالنا وندوروا شويه، وانتم معنا في التفاصيل اليوم نهار كامل ان شاء الله. دخلنا دابا لمدينه بني ملال ونقلبوا دابا فين نفطروا، وانتم معايا ان شاء الله. لقينا البنات هاد الريستورون هنايا في الطريق، جات في بترومين، في الستاسيون ديال بترومين. صراحة زوينة وراقية البنات هاد الريستورون، كنصحكم بها الا كنتو غاديين من الطريق ديال بني ملال في اتجاه ديال أوزود. انا تقطع لي الفيديو ديال الفطور، ولكن كنصحكم بها، زوينة بزاف وحتى الماكلة عندهم زوينة. شوفوا البنات الجبال والطبيعة، الطبيعة كتحمق هنايا، غزال الدنيا. هادي في الطريق ديال أوزود في الجبال، فاش كتبقاو دوزو على الجبل باش تطلعوا لأوزود. واخا انا راه ميته بالخلعه، عندي فوبيا ديال المرتفعات، راني كنصور لكم ما باخلاش عليكم. الصراحه المغرب ديالنا زوين وفيه مناظر طبيعيه غزاله، خاص يكونوا غير شويه الفلوس. هنايا البنات حنا راه وصلنا للقمه ديال أوزود الفوق بالضبط كيف ما كتشوفوا. دار اي حاجه بغيتيها كاينه، كاينين ديور الكرا، كاينين بيوتا، كاينين خيمات. هنا الريستورون كاين كلشي هنايا اللي بغيتي في القمه ديال الجبل، كلشي كاين. هادو راه ديور بنات ودا ريستورون كاينين هنايا. التصويره ما جاش مزيان حيت هابطه مع ديك الهبطه كاينه درتيبه شويه هابطه. الطبيعه غزاله البنات كتحمق. هنا قهيوات كما كتشوفوا. انا نصور لكم الجبل من الفوق وغنهبطوا حتى لتحت وغنصور لكم من التحت. منظر غزال، ولكن ما كتوصلوا ليه حتى كيغفر لك ربي الذنوب. انا بعدا عندي فوبيا ديال المرتفعات، راني كنموت بالخلعه. انا البنات اللي عنده شي وليد صغير خصها تشدو ضروري، ما يمكنش يعني، حيت راه العلو بواحد الطريقه ما كتصورش. انا حاولت غير نوريكم غير شويه من الفوق، حيت راه ما قدرتش نزيد اكثر من هكايا باش نوريكم من التحت، ولكن غنهبط لتحت ان شاء الله وغادي نوريكم كل شيء بالضبط. نتمنى يكون كيبان لكم شي حاجه من هنايا لتحت، لتحت غزال لتحت. ديك البلاصه اللي كتبان لكم هي اللي غنهبطوا لها ان شاء الله. ففي الطريق باش كتهبطي للسفح ديال الجبل، لتحت ديال الجبل، راه كدوزي على محلات تجاريه كيبيعوا فيهم داكشي ديال الارتيزانا، شنو الصناعه التقليديه. كاينين دي ريستورون، كاينين
كلشي اللي بغيتو كاين. هذيك الطريق اللي كتهبطي فيها كلها مصوبين تبارك الله غزاله، دايرين قهاوي، دايرين دي ريستورون، دايرين محلات، حوانت، كلشي كاين. اي حاجه تبغيها غتلقايها تما كاينه. عطوي جنات. شفتوا هاد البلايص كلهم هابطين كلهم هابطين بالحوانت، كلشي عامر الدنيا بالحوانت حتى كتوصلي لتحت. ولتحت عاوتاني حاجه اخرى، كاينين دي ريستورون كيطلعوا على الماء. وبالمناسبه البنات، هنا راه ما كاينه لا شفره لا حتى حاجه، زعما تجبدي اي حاجه ديالك ما كاينش اللي يشوفك حتى الشوفه. هنا كاينين الكور بزاف، منطقه سياحيه، يعني الجندرم غير كيدوروا، ما تخافوا من حتى حاجه. اركان كيبيعوا البنات حتى اركان والعسل الحر. هنا معروف بالعسل الحر، الطريق كلها كدوزي كتلقاي الناس كيبيعوا العسل الحر تما كاينه في الطريق. املو وقيلا 150 درهم، 150 درهم املو، ولكن حر غزال كيطحنوا عليه قدامك كيصوبوه. هنايا كلشي في المتناول، حتى الكرا كاين هنا في المتناول ابارتيغ 120 120 درهم، ابتداء من 120 درهم وانتي طالعه على حسب الدار كي دايره، وعلى حسب المهم كتشوفي. المهم ابتداء من 120 درهم، يعني في المتناول اللي يجي هو وعائله هكا ولا هذا. فهنا كلشي في المتناول. الدنيا عامره قروضه البنات. هو واحد زعما كتفاجئ القلب شويه الا خرجتي شويه هكايا في هاد المناظر وداكشي، شويه كترتاحي، كتخوي فين تعاودي ترجعي بزاف د الحوايج.
شوفوا احنا قربنا لتحت كاع. هنا تاني المنظر شكل اخر. منظر رائع البنات، والله العظيم الا منظر رائع غزال الدنيا، كتفاجئ القلب. ملي كتوصلوا لتحت البنات كاينين واحد ما عرفتش شنو سميتو، بحال فلوكات كروازير كيكونوا بلديين زوينين، كيدخلوك لداخل في الماء، كيقربوك شويه حدا الشلال، واحد الاحساس رائع البنات، كيترش عليك داك الماء وداك الشكل ما نوصفش لكم الشعور كيفاش داير، رائع رائع بزاف. كيديروا 10 دراهم للواحد بالبيرسون، 10 دراهم للواحد. مع العائله وهذا راه كيهز واقيلا شي 10 البلايص ولا 10 البلايص. وصل البنات وقيته الغدا، بصراحه جانا الجوع. هادي غتكون شي 2:30 تقريبا. كل واحد شنو بغا. خلينا الطويجنات. الطاجين 60 درهم، 60 درهم البنات الطاجين. هنا كيبان لكم داك، هنا البنات راه قرب المغرب، ماشي قرب المغرب ولكن بدا شويه الجو يضبب. صافي خصنا الوقت الترجع باش ما يظلمش علينا الحال في الطريق واعره شويه. غتكون دابا شي 6:30 ولا 7 الا ربع. صافي غنرجعوا ان شاء الله. هنا البنات وصلنا للسطات، وبالضبط دخلنا للشمال ديال السطات، حيت ماما ودن المغرب وصايمه خاصها تفطر. لقينا واحد الريستورون جات على اليمين، كتدخلي مع الشمال ديال السطات، كتزيدي شويه كاينه هي على اليمين فين كيوقفوا الكيران. فالبنات هنا ما كنصحكمش بها هاد الريستورون، الماكله عندهم حالته، المنظر وهذا المنظر البريستيج راه كاين، مي الماكله فريمون حالته. الطاجين ما فيه حتى شي بنه نهائيا، الحريره محروقه، يعني شنو نقول لك، ما خطا اللي خدا الشوا بحال كيشري اللحم والكفته وهذا ويشويهم على يديه، اما هكا زعما شي حاجه طيبه فما كنصحكمش بها، ما زوينش بالمره. هادي هي الريستورون من الداخل. هي نقيه تبارك الله وزوينه. كاينين بلاصه ديال لي فوتو، بلاصه ديال لي طابل بوحدهم، المنظر زوينه الصراحه. انا كنصحكم بصراحه تاخذوا الشوا وصافي، وشي حاجه دي جو ولا هذا، اما الطواجن وهذا ما نصحكمش. كان البنات هذا هو اخر الفيديو، وهذا الاخر ديال هذا الفلوق. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، والبنات اللي جداد صابوني ان شاء الله اللي بغاو، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.